الحمد لله الذي جعلنا في الإسلام عيدا وأجعل لنا فيه فضلا ومزيدا ومن علينا بإكمال شهر رمضان ثم رزقنا شهرا جديدا استعملنا فيه بالصيام والقيام وأمرنا سبحانه أن نشكر وكيف لا يشكر وله الفضل على من سام منا وأفطر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا أحمده وأعترف له بتقصيري في معامله وأستغفر استغفار عبد تائب من جميع قبائل عوائله واعتصم به وأتوكل عليه وهو بحال عبده أعلم وأخبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المقدس عن التشبيه والنذير الحي القيوم على خلقه بكمال التدبير وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله البشير النذير سراج منير لقد أعطاه ربه من صفات الفضل ما لا يحصى ولا يحصى. الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما تابعين إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. منظر الذي يقدر الله قدرا حسنا فيضاعفه له وله وجه كريم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم وأجارني وإياكم من عذابه العليم وثبتني وإياكم على الصراط المستقيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا
ربنا لا تجعلنا على من كما أحسنت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. نبيل ऊपर आ जाओ